فيديو جديد مع بعض، فيديوهاتنا ازاي تشطب شقتك. تركه موجوده في مفاتيح الكهرباء في الفينش. تركه انا مش فاهم ليه شركات الكهرباء بتعملها بصراحه. بص كده هتلاقي هنا لو هنبص مع بعض ده الجزء اللي بيكون فوسفوري لما بيكون في الضلمه شغال. دايما للاسف بلاقي ان شركات الكهرباء عامله النقطه الفوسفوري دي في الجزء اللي فوق، رغم اللوجيك المنطق والعقل بيقول انا راجل جاي دلوقتي بالليل هدوس، فالنقطه او الشرط الفوسفوري دي بتبقى زي جايد ليا او بترشدني مكان المفتاح. فالمنطقي ان النقطه الفوسفوري دي تكون في المكان اللي انا هدوس فيه، مش اجي الاقيها موجوده اقعد بقى احسس انا بقى على المفتاح دي فوق يبقى ادوس تحت. انا مش فاهم ليه الشركات بتعمل كده. فانا في شغلي بعمل حاجه حلوه بصراحه، بس للاسف مش كل البراندات بينفع معاها كده. في براندات زي مثلا شركه شواب دي فيها النقطه دي، ان انا بقوم عامل ايه، المفتاح بقوم فكه بفصله تماما عن الجزء بتاعه واقوم قلبه. يعني مثلا بصوا كده حضراتكم، ده بيتفق اهو، ده كده اتفصل ده عن ده، وبقوم قالب الوش. فبالتالي بيحقق النظريه اللي المفروض العقل يقبلها، ان انا اخلي الجزء ده يبقى جايد لي، انا هدوس عليه هنور. المشكله ان في بعض البراندات زي البراند اللي في ايدي ده ماركه سونو، للاسف هنبص مع بعض كده، الجزء ده يا جماعه جاي على الطرف. فاللي هو كون انه جاي على الطرف، فانا عشان اركب الكليبس بتاعه اجباري لازم يكون الجزء ده فوق. لما بيكون في بعض البراندات الجزء ده بتاع اللي بيتعشق فيه الوش لما بيكون في السنتر، فبالنسبه لي مفيش مشكله، الكليبس في السنتر وده في السنتر، فبيبقى كده اوكي بالنسبه لي مفيش مشكله. فالافضل لو حضرتك عندك بعض الماركات قول الكهربائي يقولوا لا انا عايز علشان لما اكون بالليل انا ادوس على النقطه دي افتح، مش تبقى دي لفوق اوصل لها اقعد احسس على المفتاح علشان ربنا يعيننا ويعينكم. تركه بسيطه كده بتتعمل في الشغل بتاعنا، قلت اشاركها مع حضراتكم. فيديو جديد مع بعض، فيديوهاتنا ازاي تشطب شقتك. السلام عليكم.